في سجلات التاريخ قلة من الأسماء تلهم القوة والرهبة مثل اسم خالد بن الوليد. عرف خالد بسيف الله، وكان قائدا عسكريا لا مثيل له في المهارة والشجاعة. من صحاري الجزيرة العربية إلى ساحات القتال في بلاد الشام وخارجها، أصبح اسم خالد مرادفا للنصر. ولد خالد في قبيلة قريش القوية في مكة، ونشأ على تقاليد قومه، وسرعان ما برز كمحارب وأظهر موهبة طبيعية في فنون الحرب. غير أن مجيء الإسلام سيغير مجرى حياته إلى الأبد، ويحوله من محارب هائل إلى بطل أسطوري يدافع عن الدين. هذه هي قصة خالد بن الوليد، الرجل الذي غير وجه العالم. كانت معركة أحد نقطة التحول في حياة خالد، حيث أظهر عبقريته العسكرية لأول مرة. في معركة مؤتة قاد خالد جيش المسلمين ببراعة، مما أكسبه لقب سيف الله المسلول. معركة اليرموك كانت من أعظم انتصاراته، حيث هزم الجيش البيزنطي بفضل خططه الاستراتيجية. خالد بن الوليد لم يكن مجرد قائد عسكري، بل كان رمزا للشجاعة والقيادة، وترك إرثا لا ينسى في تاريخ الإسلام والعالم. نشأ خالد في بيئة مليئة بالتحديات، حيث تعلم فنون القتال منذ صغره. بعد اعتناقه الإسلام، أصبح خالد من أقرب الصحابة إلى النبي محمد، وشارك في العديد من الغزوات. عبقرية خالد العسكرية تجلت في معاركه، حيث استخدم تكتيكات مبتكرة لتحقيق النصر. خالد بن الوليد لم يكن مجرد قائد عسكري، بل كان رمزا للشجاعة والقيادة، وترك إرثا لا ينسى في تاريخ الإسلام والعالم. ولد خالد بن الوليد في قلب المجتمع المكي، وكانت عائلته بنو مخزوم من أكثر العشائر احتراما ونفوذا في قبيلة قريش القوية. ومنذ صغره أظهر خالد ولعا بالفروسية ومهارات القتال بالسيف. برع في فنون القتال، وسرعان ما أتقن مهارات القتال الأساسية للبقاء في بيئة الصحراء القاسية. ونمت سمعته كمحارب ماهر، مما أكسبه احترام أقرانه وإعجاب شيوخه. لم يكن يعلم حينها أن هذه الصفات ستشكله ليصبح الخبير العسكري اللامع الذي سيصبح عليه. أحدث مجيء الإسلام إلى مكة هزة عنيفة في جميع أنحاء شبه الجزيرة العربية. في البداية كان خالد من بين الذين عارضوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأتباعه، قاتل بشراسة ضد المجتمع المسلم الناشئ دفاعا عن عادات أسلافه. ومع ذلك كانت رياح التغيير تهب عبر الجزيرة العربية، وتزايد المسلمون في العدد والقوة على الرغم من تعرضهم للاضطهاد والمشقة. بدأ خالد المعروف بذكائه بمراقبة المسلمين عن كثب، وبعد أن شهد بنفسه رحمة النبي وحكمته، لأن قلب خالد في السنة 8 بعد هجرة النبي إلى المدينة المنورة، اتخذ خالد بن الوليد قراراً حاسماً باعتناق الإسلام. وكان إسلام خالد أحد أمهر المحاربين وأكثرهم رعباً في الجزيرة العربية، نقطة تحول رئيسية للمجتمع المسلم. كانت غزوة مؤتة التي وقعت عام 629 ميلادية لحظة محورية في التاريخ الإسلامي المبكر. كانت أول مواجهة كبرى بين الجيش الإسلامي وقوات الإمبراطورية البيزنطية. اختبرت المعركة صلابة المجتمع المسلم، وأظهرت النبوغ الاستراتيجي لخالد بن الوليد. أرسل النبي محمد جيشا قوامه 3000 رجل لمواجهة قوة بيزنطية أكبر بكثير. كان يقود الجيش المسلم 3 من أصحاب النبي المقربين، غير أن المسلمين سرعان ما وجدوا أنفسهم في مواجهة قوة ساحقة. وحين استشهد القادة 3 في المعركة، أصبح مصير الجيش المسلم في مهب الريح. عند هذه اللحظة الحرجة تقدم خالد بن الوليد الذي كان قد اعتنق الإسلام حديثا. إدراكا منه لخطورة الموقف، اختار المسلمون خالدا قائدا جديدا لهم. وضع خالد خطة بارعة لسحب الجيش المسلم من ساحة المعركة مع تقليل خسائرهم. تعد معركة اليرموك التي دارت رحاها عام 657 ميلادية دليلا على العبقرية العسكرية لخالد بن الوليد.
فقد ضمن هذا النصر الحاسم على الإمبراطورية البيزنطية القوية بلاد الشام للدولة الإسلامية الناشئة. فبعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، رأى الإمبراطور البيزنطي هرقل فرصة لاستعادة الأراضي التي خسرها، فاحشد جيشا ضخما وسار نحو بلاد الشام عازما على سحق القوات الإسلامية. بلغ عدد الجيش المسلم بقيادة أبي عبيدة بن الجراح نحو 40,000. وعلى الرغم من تفوق العدو عدديا بشكل كبير، كان المسلمون متحدين في دينهم. أدرك خالد بن الوليد خطورة الموقف، فسارع من العراق مع سلاح فرسانه للانضمام إلى القوات الإسلامية في بلاد الشام. واستعرت معركة اليرموك 6 أيام مرهقة. وضع خالد الجيش المسلم على طول خط دفاعي طبيعي مستفيدا من نهر اليرموك والتضاريس الوعرة. قسم قواته إلى أفواج، لكل منها قائدها الخاص، مما سمح بمرونة أكبر في ساحة المعركة. لم تكن العبقرية العسكرية لخالد بن الوليد مجرد نتاج شجاعته أو جاذبيته، بل كان نبوغه الحقيقي يكمن في فهمه العميق للاستراتيجية والتكتيكات، وقدرته على التكيف مع الظروف المتغيرة، واستخدامه المبتكر لحرب المناورة. ومن السمات المميزة لخالد كقائد عسكري تركيزه على الحركة والمفاجأة، فقد حول سلاح الفرسان العربي التقليدي إلى قوة قتالية شديدة الحركة ومنضبطة. وكان خالد أيضا بارعا في الحرب النفسية، فكثيرا ما كان يلجأ إلى التظاهر بالانسحاب ليجذب العدو إلى كمائن معدة بعناية، ويشن هجمات ليلية مفاجئة. وبالإضافة إلى نبوغه التكتيكي، كان خالد بارعا في الإمداد، فقد كان يحرص على إمداد قواته بالسلاح والمؤن بشكل جيد حتى في الحملات الطويلة، فأنشأ خطوط إمداد لتدفق الإمدادات بشكل منتظم. إلى جانب براعته العسكرية، كان خالد بن الوليد رجلا ذو شخصية قيادية عظيمة. لقد امتلك مزيجا نادرا من الصفات التي ألهمت جنوده بالولاء وأجبرت أعداؤه على احترامه. كان خالد معروفا بتواضعه وتقواه، فعلى الرغم من انتصاراته العديدة ظل مسلما تقيا ينسب نجاحاته دائما إلى إرادة الله. كان يعامل جنوده باحترام وتعاطف، يشاركهم المصاعب ويقودهم بالمثال. لقد أدرك خالد أن النصر الحقيقي لا يكمن في غزو الأراضي فحسب، بل في كسب قلوب وعقول الناس. توفي خالد بن الوليد عام 642 ميلادية في حمص بسوريا، بعد أن قضى حياته في خدمة الإسلام. وعلى الرغم من انتهاء أجله في هذه الدنيا، فإن إرثه سيظل ملهما للأجيال القادمة. لقد لعبت إنجازات خالد العسكرية دورا محوريا في الفتوحات الإسلامية المبكرة، فقد ساعدت انتصاراته على الإمبراطوريتين البيزنطية والفارسية في إقامة نظام عالمي جديد. لكن إرث خالد يتجاوز غزواته العسكرية، فهو يذكر كخبير استراتيجي لامع ومحارب شجاع ورجل ذو إيمان راسخ. تقدم لنا حياة خالد بن الوليد ثروة من الدروس التي تتجاوز الزمان والمكان، فقصته هي شهادة على قوة التكييف وأهمية التفكير الاستراتيجي وقوة الإيمان الراسخة. إن قدرة خالد على التكييف مع الظروف المتغيرة في ساحة المعركة هي درس قيم للقياديين في جميع مناحي الحياة. ففي عالم سريع التطور، تعد القدرة على تقييم المواقف بسرعة وتعديل الخطط وفقا لذلك، واغتنام الفرص حال ظهورها أمرا ضروريا للنجاح. ويؤكد نبوغ خالد الاستراتيجي على أهمية التفكير المسبق وتوقع التحديات ووضع حلول إبداعية. كان خالد بن الوليد سيف الله، رجلا يجسد روح عصره، إلا أن إرثه لا يزال يتردد صداه بعد مرور قرون. لقد كان محاربا لا مثيل له، وخبيرا استراتيجيا لامعا، ومسلما تقيا كرس حياته لخدمة الله ونشر رسالة الإسلام. إن قصته تذكرنا أنه حتى في مواجهة صعاب قد تبدو مستعصية، فإن الشجاعة والاقتناع والإيمان الراسخ يمكن أن تحقق أشياء استثنائية.
إن حياة خالد هي شهادة على قوة الروح البشرية والسحر الدائم للأبطال والجاذبية الخالدة لحياة قضية في خدمة قضية أسمى من الذات. ربما غمد سيف الله منذ قرون، لكن روحه لا تزال حية، مصدر الإلهام لكل من يتجرأ على الحلم بعالم أفضل ولديه الشجاعة للنضال من أجله.